نكملوا الدرس ديالنا. دونك كما قلت لكم كملنا هضرنا على لي زوبيراتور ارميتيك. دابا غادي نهضروا شويه على لي زوبسيرفابل ان اوبسيرفابل. اوكي دونك اول حاجه الكور غادي تلقاوه في لاشين في لاباج بين ساينس باج فيسبوك. غتلقاو تما الكور اللي هو باي ذا واي الكور ديال لا اف اس تي ام فاكولتي دو سيونس دارماراس فاس بيان سور. بروفيسور جوريو دونك الكور تلقاوه بي دي اف في لاباج يوتيوب. ما تنساوش تخليونا شي ابوني كو سوا في اليوتيوب ولا شي زين في لاباج. هادشي كيعاوننا باش نكملو في هاد الكور هذا وندوزو لي كور واحد اخرين الا كانت بيان سور لانتيراكسيون. دونك نهضروا دابا شويه على لي زوبسيرفابل. ان اوبسيرفابل شنو هو واحد لوبيراتور اللي هو hermétique et dans l'ensemble des vecteurs propres il forme une base اللي هي orthonormée et complète de l'espace des états. دابا في الاول فاش كنت كنهضر على اوبيراتور hermétique راني كنت كنهضر على اون جينيرال ما كنتش كنسبيسيفي. دونك هذا كان عنده واحد لو سونس اللي هو بيورمون ماتيماتيك. مي دابا غادي نهضروا على لي زوبسيرفابل يعني لي زوبيراتور اللي نحتاجوهم في الفيزيك. دونك كما قلت لكم في الفيزيك كنحتاجو دي زوبيراتور هرميتيك غادي نسميوهم دابا دي زوبسيرفابل. علاش قلت لكم كنخدموا بلي زوبيراتور هرميتيك وماشي باوبيراتور كيما بغا يكون؟ حيت قلت لكم بان لي فالور بروبر دان اوبيراتور هرميتيك مالهم سون ريال. وعلاش حنا كنقلبوا في الفيزيك على دي زوبيراتور اللي عندهم لي فالور بروبر ريال ماشي كومبلكس؟ حيت كنعرفوا بان لي غروندور فيزيك راهم شي حاجه غير ماشي كومبلكس. مثلا ما كنقولوش 3 الكتروفولت 3 اي الكتروفولت. عمرك ما تلقى 3 اي الكتروفولت بالنسبه للانرجي باغ اكزومبل. اوكي اولا 1 زائد اي الكتروفولت. دونك هادي ما كايناش. دونك حنا شنو كنديرو امبوزيو على لي زوبيراتور ديالنا يعطيوني دي فالور بروبر اللي هما غير. ما عرفتش واش شرحت شنو هي اوبيراتور في الفيزيك. اوبيراتور هرميتيك دابا هنا كنا كنهضروا شنو هي اوبسيرفابل اولا شنو هي اوبيراتور هرميتيك في الفيزيك. نزيد نشرح لكم هاد القضيه هادي حيت زوينه. دونك ناخدو واحد السيستيم ديالي ياك. هذا هو السيستيم ديالي. قلنا شاك سيستيم عنده باش كنوصف هاد السيستيم ديالي بان فيكتور داتا اللي هي كنرمزوا لها بسي. يعني هاد بسي فيها تو لي زانفورماسيون على السيستيم عليها كنسميوها فيكتور داتا. لي زانفورماسيون على السيستيم كنقصد عند فيها السبين فيها البوزيشن فيها لامبولسيون يعني فيها ليطا كامله ديال السيستيم. دونك انا شنو خصني ندير دابا؟ هو السيستيم ديالي شنو خصني نعبر خصني نحسب. باش كنحسب في الفيزيك كنحسب بيان سور بلي زاباري دو ميزور. دونك كنحسبوا بلي زاباري دو ميزور. اوكي دابا شنو هي اباري دو ميزور؟ فاش نمشيو للماط غتولي كتلعب الدور ديال لوبيراتور. علاه كنسميو اوبيراتور يعني كان اوبيري يعني كندير اون اباري دو ميزور على السيستيم ديالي. دونك هادشي في الفيزيك واني في الماط ماتيماتيكمون كنقول بانني كندير اون اوبيراسيون ا. دونك ا هي لاباري دو ميزور. ليطا ديالك بسي هي لو سيستيم ديالك. شنو غادي يعطيني كوم ريزولطا؟ الا درت مثلا درت واحد بغيت نحسب الانرجي جبت الماكينه ديالي غتعطيني ريزولطا هي الانرجي يعني هي او مثلا اولا ان. دونك شنو هي لا فالور بروبر؟ هي لي ريزولطا دو لا ميزور. ريزولطا دونك فهمتوا دابا شنو هي اوبيراتور وشنو هي سيستيم وشنو هي لي فالور بروبر. دونك هذه هي كتكون فيكتور بروبر
كتعطيني اون فالور بروبر. دونك هادي فيكتور بروبر كتعطيني اون فالور. دونك فهمتو دابا الانالوجي ما بين لاباري دو ميزور. دونك كنعاود نكتب لكم هادشي مزيان، هادي حقلوا عليها مزيان، غتبقى نخدم غير هاد لا نوطاسيون هادي باش تزيدو تفهمو. دونك كما قلت عندي ان سيستيم، اوكي، هاد لو سيستيم نديرو هكا، اوكي. دونك هادي قيدوها. قلت لكم chaque système عنده ان ايتا اللي ديفيني بار ان ايتا. فاش كنقول ايتا دان سيستيم راني كنقصد بها شنو هي الانرجي ديالو، لي بروبريتي ديالو. شنو هما لي بروبريتي ديال واحد مثلا البارتيكول؟ لي بروبريتي ديالها هي الانرجي، l'impulsion, la position. دونك هاد لي بروبريتي كاملين فين كاينين في بسي، اوكي. دونك انا قلت لكم باش نعبر، الا بغيت نعبر شي حاجه شنو خصني ندير؟ كندير واحد لاباري دو ميزور، اوكي. لاباري دو ميزور في المات ولا في الجبر كنرمزو لها باوبيراتور اللي هو هرميتيك. وعلاش قلت لكم كنختاروا هرميتيك؟ حيت لي فالور بروبر ديال هرميتيك اللي هما ان كينتميو، خصهم ينتميو لي الار ماشي سي. دونك فاش نعبر واحد السيستيم غادي نلقى لي ريزولطا. دونك لي فالور بروبر راه هما لي ريزولطا دو لا ميزور. دابا هنا دزت من المات للفيزيك غير بالفن. دونك اوبيراتور، فاش كنقول اوبيراتور اللي قلت لكم هو ديفينيسيون ديالو هو ان اوبجي ماتيماتيك، شنو ولا لي؟ يولي لي هو لاباري دو ميزور، يولي لي هو لاباري دو ميزور. بسي خلاص هي سيستيم، و لي فالور بروبر ان يوليو لي هما لي ريزولطا ديال لا ميزور، اوكي. دونك هادشي اللي كاين في هاد القضيه ديال اوبسيرفابل. وشنو قلت لكم؟ اوبيراتور هرميتيك بيان سور هو واحد لوبسيرفابل. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال اوبيراتور اللي هو هرميتيك. وقلنا هاد في ان، هاد في اي ان راه ماشي اونيك، يقدروا يكونوا عندي بزاف ديال في اي. علاه كندير هنا الانديس اي ان؟ انا كنت شرحت لكم، قلت لكم بانني يمكن لي نلقى مثلا واحد الفيكتور في نطبقها الا طبقت على في مثلا يعطيني واحد، ونطبق عاوتاني على واحد الفيكتور او يعطيني جوج مثلا. يعني يمكن لي يكون عندي بزاف، حيت مثلا لي زوبيراتور فاش كنقول الغوطاسيون يمكن لي ندور اي فيكتور، يعني ماشي غير هاد راه ماشي غير ديال في بوحدها، راه يمكن لي نطبق على اي فيكتور، اوكي. دونك هاد لا باز فورم اون باز اورتونورمي. دونك هادوك لي فيكتور اللي كيعطيوني نفس نفس الفالور بروبر اللي قلت بانها ديجينيري، شنو كنقولوا؟ لي فيكتور بروبر ديال نفس لوبيراتور كيعطيوني نفس الفالور بروبر كنسميوهم كيكونوا اون باز اورتونورمي. هذه قلت لكم هذه هي الملاحظه اللي خصكم تعقلوا عليها. نعاود نشرحها، ديجا شرحتها. مثلا حسبت درت طبقت على في ياك، عطاتني ان. وشديت هاد نفس لوبيراتور غادي نطبقو على واحد في دو وعطاتني حتى هي نفس ان. شنو قلنا كنقولوا هنايا في هاد الحاله هذه؟ كنقولوا بان ان راها دو فوا ديجينيري، حيت بانت لي جوج المرات مع جوج ديال لي فيكتور ديفيرون، دو فوا ديجينيري، اوكي. وشنو هي الملاحظه الثانيه؟ بويسك هاد الفيكتور عطاتني نفس الفالور بروبر وهاد الفيكتور، شنو يمكن لي نقول؟ يمكن لي نقول بان في ان. دونك هذه هي تيوريم الثاني، في ان و في دو فورم اون باز، يعني هاد في ان راها عموديه على في دو، اوكي. دونك اوتوماتيكمون الا لقيتي هاد البروبريتي هادي لقيتي من هنا، هادي راه هي الا بغيت نكتبها رياضيا، على في ان كتعطيني ان في ان، و على في دو
كتعطيني ان في 2 يعني هاد في 1 و في 2 راهم اون باس. داكور الدراري، دونك نتمنى تكون هادشي مفهوم. ندوزو للكمالة. ندوزو للكمالة الشرفة. اوكي، غنشوفو دابا اكزومبل. ناخدو واحد لوبسيرفابل، ناخدو واحد لوبسيرفابل اكس. دونك كيما قلت لكم لوبسيرفابل دابا هذا ديال البوزيسيون، يعني نطبق البوزيسيون على الفيكتور ديتا. شنو غادي يعطيني البوزيسيون. هذا اوبيراتور، هذا قلت لكم اللي كيلعب الدور ديالاش، كيلعب الدور ديال لاباري دو ميزور، اباري دو ميزور. هذا هو السيستيم ديالي. قلت لكم السيستيم ديالي كنوصفو بواحد الفيكتور ديتا. هاد الفيكتور ديتا راه فيها البوزيسيون كيما قلت لكم، فيها لامبيسيون، فيها بزاف ديال المعلومات. اوكي، لينيرجي. ولاني انا مثلا الا بغيت البوزيسيون غادي نجيب الماكينه ديال العبار اللي كتحسب لي البوزيسيون. الماكينه ديال العبار اللي كتحسب لي البوزيسيون هي اكس. بغيت لامبيسيون غادي نخدم بي، بغيت لينيرجي نخدم باش. اوكي، دونك كل ماكينه هنايا، كل اباري دي ميزور عندها نوطاسيون ديالها. مثلا هذه اكس كبيره، هذه بي كبيره، هذه اش. انا بغيت دابا في هذه الحاله ديالي بغيت غير البوزيسيون. وهاد اكس هذه كنعرفوا بان اكس كتنتمي لار، يعني عدد. دونك غندير دونك الا بغيت دونك ديفينيسيون، نبداو بديفينيسيون. نطبق اكس على بسي، دونك يعطيني واحد الفيكتور جديده اللي هي بسي بريم مثلا. دونك بسي بريم هي اكس على بسي. دابا الا بغيت نبروجيتي ونورمالمون الا بغيت نخدم لي فونكسيون تقدر تبان لكم واحد الملاحظه. شنو هي لوبيراتور بوزيسيون؟ مثلا عطيتك واحد الفونكسيون دون، دابا نبقى نخدم بالفونكسيون دون يعني بسي دو اكس. طبقت عليها لوبيراتور اكس، شنو تعطيني في الريزولتا؟ تعطيني هي اكس بسي دو اكس. اوكي، هذه راها ملتيبليكاسيون. دونك هذا هو لوبيراتور ملتيبليكاسيون بار اكس. نعطيك اكس اضربوا ليا في اكس. اوكي، دونك هذه بالنسبه لي فونكسيون دون. بي فاش نقول لك بي عاوتاني شنو هي بي؟ طبقتيها على بسي دو اكس غتعطيك هذا الريزولتا هاش بار سور اي ديريفي بارابور ا اكس ديال بسي. اوكي، دونك هذه الا خدمت بلي فونكسيون دون، الا خدمت بلي فيكتور دون شنو هي الريزولتا؟ قلت لكم كدير اكس غير اكس هنا، كيعطيك غير الفالور د اكس، و بي تعطيك الفالور ديال بي. اوكي، دونك هاد الا طبقت اكس دابا هنايا خدمت بلا باس، غنشوازي لا باس ديالي. لا باس اللي نخدم فيها هي لا باس كونتينيو اللي هي اكس نيت. اوكي، دونك انا في لا باس ديالي عندي اكس. دونك عندي هاد التيوريم هادي راه كنت شرحتها لكم، قلت لكم بان اكس على بسي. دونك نعوض هاد بسي باكس بسي، ياك هادي راه بسي بريم نورمالمون سميها بسي بريم اللي هي قلت لكم اكس فوا بسي. ها هي. وشنو هي اكس على بسي؟ اكس على بسي شنو قلنا تعطيني؟ ها نتوما اكس على بسي شنو هي لا فالور بروبر ديال هذا الاوبيراتور؟ شنو هي الفالور بروبر ديال الاوبيراتور؟ قلت لكم راه هي اكس، هي بوتيت اكس. هادي على بسي. اوكي، هذا هو الديفينيسيون. قلت لكم هذا اوبيراتور ا طبقتيه على بسي كيعطيك بوتيتا في نفس الفيكتور بسي. هنا دابا لوبيراتور بوزيسيون، يعني شنو يعطيني في الريزولتا د ميزور؟ غتعطيني بوزيسيون اللي هي اكس. دونك هي هذه غتبقى لي اكس فوا بسي. شنو هي الديفينيسيون؟ قلت لكم كي كندير ندوز، الا عقلتو شنو قلت لكم كي كندير ندوزو من لا ميكانيك كوانتيك ديال ديراك لا ميكانيك كوانتيك ديال شرودينغر او لا اناليتيك. دونك هي هذه ديال الميثود باش كندوز. الا بغيت بسي يعني من الفونكسيون دوند، هذه راها فونكسيون دوند، ندوز للفيكتور دوند او لا العكس، ندوز من الفيكتور دوند ندوز من هنا لهنا. شنو كندير؟ عندي بسي هذه فيكتور دوند وعندي هنا فونكسيون دوند. الا بغيت ندوز كندير الاسقاط على اكس كتعطيني هذه.
دونك كاين مثال منها. دونك دابا غادي نشوف واحد البوزيسيون واحده اخرى اكس بريم. دونك الا طبقت اكس سي اكس على اكس بريم غتعطيني كوم فالور بروبر او لا ريزولتا دو ميزور هي اكس بريم. الا قلبت الا درت هنايا البلوس وهنايا البلوس يعني درت الكونجيغي، شنو قلت لكم شنو هو الكونجيغي ديال هذا؟ قلنا كنبداو بهذا اكس كنقلبوه وكندير هنا اكس بلس، هذه لا ريغل. واني بوسك هاد اكس هذا راه كما قلت لكم راه اوبيراتور اللي هو ارميتيك، يعني شنو معنات ارميتيك؟ يعني اكس كتساوي اكس بلس. اوكي غتعطيني هادشي. و لي غولاسيون ديال لا باز كنعرفوا بان لا باز خص اكس سكالير اكس بريم تكون كتساوي هاد دلتا اكس بريم راني شرحتها، وخص تكون عندي لا غولاسيون دو فيرميتور. دونك يمكن لي نقول بان هاد لا باز ديال اكس فورم اون باز اورتونورمي اللي هو كومبلي. دونك هادي ريبريزونطاسيون. دونك هادي عندي بزاف ديال لي ريبريزونطاسيون، كاين لا ريبريزونطاسيون اكس وكاين لا ريبريزونطاسيون بي. اوكي دونك كاين لا ريبريزونطاسيون اكس و لا ريبريزونطاسيون بي. اوكي وهنا شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم مثلا الا خدمت بلا ريبريزونطاسيون اكس فاش ندير اكس على لا باز اكس غتعطيني بوتيت اكس على اكس، ولكن فاش ندير اكس في لا باز بي ما غاديش تعطيني بوتيت اكس بي. اوكي العكس صحيح عاوتاني الا خدمت بلا ريبريزونطاسيون بي الا درت بي على بي القى كون فالور بروبر هي بي فوا بي، ولكن الا درت بي على اكس ما غاديش تعطيني بوتيت بي في لا باز اكس، هادي ما تعطيها ليش. اوكي دونك كل ريبريزونطاسيون كتصلح لي في حاجه. مثلا هنايا الا طبقت بي على هادي بي، قلت لكم هنايا راه كنطبق فين هي هادي، راه كنطبق نورمالمون هادي على هادي على هادي. ما تنساوش فاش كنكتب بي هكا راه بحالها شنو تعطيني، راه يمكن لي ندير هذا نطبقو على هذا. علاش؟ حيت هذا ارميتيك اوبيراتور ارميتيك، و بي على بي هي بوتي بي فوا بي، وتبقى لي هنا هذيك بسي اللي عندي هنا. دونك هي هذه بي فوا بسي. دونك هنا راه طبقت بي على هاد بي هذا ماشي بي على بسي، عطاتني بوتي بي فوا بي، و بي فوا بسي كنسميوها هي بسي بار بي اللي هي غادي تكون لا ترانسفورمي دو فوري ديال بسي دو اكس. كما قلت لكم لا كوريسبوندون دو لوبيراتور بي دو لا ريبريزونطاسيون. دونك الا بغيت دابا بي في لا ريبريزونطاسيون اكس، دابا هنا قلت لكم ما كنعرفش بي في لا ريبريزونطاسيون اكس، راه كتبتها لكم قبيلات بي في لا ريبريزونطاسيون اكس. بي في لا ريبريزونطاسيون اكس شنو هي هاش بار اي ديريفي بارابور اكس. دونك هذه هي بي في هاد لا ريبريزونطاسيون. دونك بحال اللي قلتي عندي جوج ديال لي باس، يا اما كنخدم بهاد لا باز يا اما كنخدم بهاد لا باز بي. هاد لا باز كنعرفوا بان الا طبقت اكس في هاد لا باز ديالها غتعطيني فالور بروبر بسي، وإلا طبقت بي في لا باز ديالها غتعطيني بي بوتي بي. دونك حنا كنشوازيو شنو بغيت نخدم، باينا باز باغي نخدم، اغلبيه كنخدموا بلا باز لا ريبريزونطاسيون كتسمى اكس. دونك ها هي عاوتاني الا قلت لك شنو هي الاكس، الا قلت لكم شنو هو لوبيراتور اكس في لا ريبريزونطاسيون بي غتكون هي هاش بار اي هاش بار ديريفي بارابور ا بي. اوكي دونك هذه هي اكس في لا ريبريزونطاسيون بي هي اي هاش بار ديريفي بارابور ا بي، و بي في لا ريبريزونطاسيون اكس هي هاش بار سور اي لا ديريفي بارابور ا اكس. دونك هنا كيتبدلوا لي رول. شوف شنو كاين عاوتاني واش نكملوا على هذا. ما عرفتش واش سالا الدرس، نشوفوا سالا الدرس. دونك نكملوا حتى ليكواسيون شرودينغر. دونك الا بغيت دابا ليكواسيون شرودينغر في لا ريبريزونطاسيون اكس، اوكي شنو قلنا في لا ريبريزونطاسيون اكس بي شحال كتكون كتساوي هي هاش بار سور اي ديريفي بارابور ا اكس. يعني هاد بي هادي باش نعوضها خصني نعوضها بهادي، و اكس ما غاديش نحاديها حيت كنخدم في لا ريبريزونطاسيون ديالها. اوكي دونك غنحسب بي او كاري غتعطيني هي هادشي كامل، راه باين هنا الحساب. في دو اكس باش نعوضها في د اكس. علاش؟ حيت اكس هادي راه لا ريبريزونطاسيون ديالها، هذا راه اوبيراتور
وهني الا بغيت نعوضها نعوضو بالقيمه ديالو نعوضو في دو اكس. والانرجي خلاص كنعرفو في لا ريبريزونطاسيون اكس الانرجي هي اي اش فوالا ديريفي بارابول. وغادي نطيح في ليكواسيون ديال شغودينغر اللي هضرنا عليها في الاول. دونك تشاو نتلاقاو في الفيديو الثاني. ما تنساوش خلونا شي ابوني الا فهمتوا شي حاجه، خلونا شي كومونتير و تيليشارجيو الكور بيان سور من لاباج.